السلام عليكم. وعليكم السلام، اهلا وسهلا ولدي نهاد، تفضل. وشلون والله عرفت اسمي نهاد؟ يعني انت جاي مطعم fried chicken، مقبلات قدوري، غير روحاني والعالم تعرفني. هسه شو تحط له يطيب كاتشب؟ والله يا الله لا تخليني اقول لك هسه انت ايش متغدي. والله شو متغدي؟ طبعا اكل، بعد ايش تاكل؟ دخن طير الحب وانت شنو السالفة عمي؟ والله لا ايش قد خوف اسولف ولا عليك. نعم، ادعى القيادة لي وتمتع بالشعوذه. وامرني، جنسيه، شهادة جنسية طلع لك، زواج، طلاق، زراعة شعر، كبر، كل شيء تريد اسوي. كل شيء ما اريد بس الزواج. فحل لو نثير. بعد شنو؟ ورد الزواج حبيبتي، اثنين يعني. عادي حبيبي، هو اصلا الولد عندي جاي يمشون اكثر من البنات، وحب الولد طغى على العالم كله، بس انت ما قلت لحبيبتك ايش فيه؟ الرجال على الله عليه غير ابوها ما يعطيها. يعني بس فهمني، ماكينة مال حلاقه، سكوتر تاخذه وتروح، غير تتقدم لها، تاخذ عمامك، تاخذ شيوخ وتتقدم لها، شنو ما يصير يا حبيبي؟ يقول لي عمام اخذت الدنيا كلها ابوها ما يعطيها، غير قوة قافة. دع القيادة لي لعد وتمتع بالشعوذه. حبيبي تدري شو تجيب لي؟ تجيب لي عين مال ارنب عمره 13 سنة، وفخذ مال نعامه مطلقه، وذيل مال كلب اخرس، وتجيب لي بيضتين مال تمساح اشقر بن فاتح، وتجيب لي قميص ابوها عرقان ورا العرس بيومين، وخطيتك بهالرقبه هاي، بس جيب لي اياها. يعني لازم نقدر نتزوج؟ هذا شو تحط له كاتشب ويطيب؟ هذا شنو؟ ابو عرب، شغلتك قول انحلت حبيبي. اتهدى. بعدين شو تسوي؟ شو اسمه؟ تجيب العين مال ارنب والذيل مال كلب، وتجيب فخذ النعامه تثرمهن ثرم ناعم الى درجه. زين والبيضتين؟ تسويهن عين ويا طماطه وتريق الصبح انت والعائلة. اذا تعطيني صبر احكي لك، يعني انت فوقها فوقها ما يصير يا ابني. قلت لك دع القيادة لي وتمتع بالشعوذه. تخلطهن خلط وتجيب البيضتين تطقهن فوقاهن وتخلطهن كلهن وتدير بجيب ابوها بالقميص. راح من يروح للوظيفة يمشي على القناة طاير يريد ينقلب، يمشي 30، يمشي 30 راح تلاقيه بالرون ابو بي ام مرسيدس تويوتا جيب بقزواق الاوبل اوبتيما الكسز هي نيسان سابيه ما تعرف شنو. المهم راح يموت الرجال، تقدم خطيتك بهالرقبه هاي. جزاك الله خير ورحم الله والديك. وشغلتك مو يمي ترى، ابو عرب خليه يحلك. ابو عرب على راسي. تسوي يا ايش قد تامرني؟ 2000 دولار. زين صديق. وهاي 2000 دولار. 8. ايه ابو عرب، انا بلا كتيه وضيع فدوى لقلبك، بس اليوم ماكو شغل. شنو السالفة؟ حظك سويت هذا الشيء. الله، السلام عليكم. وعليكم السلام، اهلا وسهلا، اهلا وسهلا. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا حبيبي، استريح. الله بالخير. الله بالخير والعافية. امرنا حبيبي، امرني. اخوي والله عند اخوي ما ينام، تعبنا حيل. خير يا ستار، شو بيك؟ الليل كله قاعد بأرق. أرق؟ اي والله. لا عادي سهلة عادية، يجيبوا لكم قوطية تايجر وكاس روبي وشربوا ما بيها شيء. بس جيبها مدد اكبر، خلينا نفحصها، جيبها مدد اكبر، مدد يا ابو عرب. مدد مدد اكبر. دخل يشوف راتب. هاي شنو هاي؟ يا ستار شنو؟ هذا اخوك بيجن. صديق كذب اخوي، يا جماعة خير. مو بس واحد، خمسة بعين الحاسود. 2 مصريين، 2 صوماليين، واحد صين اخوي، واحد صين، هذا قوي قوي كلش، هذا جنة قوي. بس لا تخاف لا تخاف، دع القيادة لي وتمتع بالشعوذه، ما دام ابو عرب موجود لا تخاف، كل شيء بخير يهون، كل شيء بخير ان شاء الله، كل شيء سهل، كل شيء سهل. اخويا. انت بعد صغير شنو السالفة؟ حبيبي غير بيجن شلون اطلع من القار اخذ له خير؟ معود شغله اذا ما تعرف لا تتدخل، قلت لك دع القيادة لي وتمتع بالشعوذه، ابو عرب موجود وانا موجود، انت ايش عليك تريد اخوك يطيب؟ عوفه عليه يا حبيبي. يلا يلا. ايش عليك يا عين؟ حلوة كل شيء تاخذ. لا اله الا الله. اخ يا معود راح تموتني. حبيبي اقعد اقعد نام، ارجع نام، ارجع نام، ارجع نام. هو الصيني علق مثل التليفونات مالتهم، هو بقى بس الصيني، شو اسوي؟ يعني الصيني مالتهم يا يعلق. معود انا مربي هذا الصيني. هسه انت مربي ما بقى شيء حبيبي، ما بقى شيء، اهدى اهدى اهدى، ما بقى شيء ان شاء الله. أوه، ها بقى ثلاث طقتين، ها طقتين يطلع، ها طقتين يطلع. إيه. حبيبي هذا اخوك ان شاء الله ما بيه كل الخير. ودونا للصحراء، قوم قوم خليه يقعد خليه يقعد خليه يقعد، ما ابي غير العافية. تاخذونه للصحراء 4 ايام، تاخذه للصحراء 4 ايام، الضربة الشمس تديرون على ظهره دبس صومالي خرطومي من الخرطوم، وتجيبون عليه توف عصا مال توف وتصبعون به وتوف وتوف وتضرب، وان شاء الله اخوك يطيب ما بي غير العافية. والله ايش قد؟ يلا ما اقدر عن وجهك ان شاء الله. 200 دولار. افرض بس على صفحة. راح اهدي لك هاي البصمة مع شو تريد. ما تضيع وجهك ان شاء الله. بارك الله على والديك. واذا طاب بصمة ثانية. تسلم تسلم تسلم. يعني تسلم يا ورده. ثم احنا الله وياكم الله وياكم، محروس محروس. Bring the beat, yo.